بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد
اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت ولك الحمد